باختصار يشهد علي ربي، هذا الطير الفرخ ناقصه بس العمر، بس العمر. طير زين، طير برج. 500. لو تمشى قاعدة محامل، لو اسمع اسمع يا ولد، شفت الهوا 35. خلنا نور، خلنا نور، لحظة يا جماعة. مليون عمي، مليون مليون. يا ربع، اول شيء تنوير، تنوير، يفتح المزاد. شنو هذا؟ عشان اللي يشتري الطير يعرف الناس اللي نورت وشافته. يا اخي ليش تنور عليه؟ اول ما شايفه يدفع لي سعر. ما شافته يا ولد، ما يبي ينور. يمكن واحد ثاني يتشجع، يقول انت مدحت هذا، مدح هذا، مدح. ما ادري، يصير حديث عليه. يتشجع يشتري. على العموم. ليش احنا نفتح؟ واحد مليونين على ابو مصطفى، على ابراهيم، مليونين ونص، مليونين ونص. يريده بس انت هناك. نعم، مليونين ونص، مليونين ونص، مليونين ونص. هذا الاسود مشبوع، فرخ طيب، طيب طيب، مليونين. 600 شراكة انا ويا عبد الرزاق الغريب بالرياض، علمني وقال ايش شراكة انا. 2:45، 2:45. يستاهل حيدر، والسيد ما يقصر، ما يقصر. 2:45، 2:45، 2:45، 2:45، 2:45. طير. يا جماعه، انا ما نورت عن الطير، لكن هذا طير فرخ طيب، ينزل داير يصير طير طيب. هذا اي ما ناقصه بس العمر. بس العمر. ترى طير مشاقر درجه اللون. لوت صعب، لوت نغم. مكان. اي، ونظيف وناشف ومحامه طيب، وما يحتاج لا عدالات ولا خرابيط. طير راس. انا هاي شوفتي الي، شوفتي عدل والله. 2:45، 2:45، 2:45، 2:45. على ابو زين. مليونين. لا لا، ابراهيم. و50 و50. مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800. اكو احد عنده زود؟ يستاهل يستاهل. اشاوب، اكو احد عنده زود؟ مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800، مليونين و800. يستاهل. شراكة يا الربع، انا مع عبد الرزاق الغريب بالرياض بالاسود. يستاهل غريب، يستاهلون.